بيبدأ الأنمي بتاعنا بشاب ماشي في الطريق، ولما كان ماشي عربية خبطته ومات، بس بيصحى الشاب ده في جسم طفل في عالم تاني، وبيكون في راجل عجوز شايله، وبيكونوا واقفين قدام عربية متدمرة. وبعد مرور 8 سنين بيكبر الطفل ده وبيكون اسمه شين والفوردو، وده عشان الراجل اللي آمن قال والفوردو. وبيكون العالم اللي هم فيه بيعتمد على السحر، وبيكون شين لسه عنده ذكريات من حياته القديمة، بس ما بيكونش فاكر هو مات ازاي. ولما رجع شين لجده البيت بيكون جده مبهور منه عشان اصطاد خنزير بري وهو عنده 8 سنين. ولما جده مارلين بيقول له يوري له سحر النار، بيندهش مارلين من قوة شين. وفي الوقت ده بتيجي ميلدا وميشيل على بيت مارلين، وميلدا بتكون متفاجئة من قوة شين عشان قدر يصطاد خنزير بري، بس بيعرفها شين ان ده بسبب المعدات اللي عملتها له. وميشيل بيكون مدرب المبارزة بتاع شين. وبعد سنتين مارلين بياخد شين عشان يعلمه سحر البحث عشان يبحث بيه عن الشياطين، وبيعرفوا مارلين ان الشياطين خطيرة. ولما بيبدأ مارلين في شرح الطريقة بيتفاجئ لما بيلاقي شين عملها من اول محاولة، وبيحدد شين مكان شيطان وبيروح عليه هو ومارلين وبيخلص عليه شين في ثواني معدودة. وبيكون مارلين متفاجئ ومصدوم من قوة شين اللي بتزداد يوم عن التاني. ولما بيرجع مارلين بيتكلم مع ميلدا وميشيل عن سرعة تطور سحر شين، وانه في المستقبل هتكون قوته كبيرة جدا. وبيكون مارلين معتبر شين حفيده وميلدا كمان. وبعد مدة بيقرر مارلين ان هو يعرف شين اللي حصل، وان هو مش جده، وان هو لقاه عند عربية متدمرة واهله كانوا مقتولين بطريقة بشعة. فبيقول له شين بعدها ماشي يا جدي. فبيكون مارلين متفاجئ ان هو متقبل الموضوع عادي. فبيقول له شين ان هو ما كانش متعلق بابوه وامه، عشان كده انا مش زعلان، وكمان انت كنت معايا وميلدا وميشيل كمان، وعشان كده عمري ما حسيت ان انا وحيد، فشكرا لك عشان انت اهتميت بيا. فبيتأثر مارلين وبيعيط من السعادة. ولما بيتم شين 15 سنة بيجتمع كل اصدقاء مارلين وميلدا عشان يحتفلوا بشين، وبيسألوا داسيوم انت قررت تعمل ايه في حياتك، بس شين لسه ما حددش حاجة. وبنعرف ان داسيوم هو ملك مملكة ارسل هايدو، بس شين لسه ما يعرفش. وبعدها بياخدهم مارلين على المكان اللي شين بيتدرب فيه، وبيوصلهم شين عن طريق بوابة انتقال، وبيكونوا مصدومين عشان محدش لسه استخدمها في العالم بتاعهم. وبيجمعهم مارلين وبيقول لشين يوريهم التعويذة. فشين بدأ في تنفيذ التعويذة، وبيكون الكل مندهش من النار الزرقاء اللي أول مرة يشوفوها. فشين بيضرب التعويذة وبيحصل انفجار كبير، وبيكونوا كلهم مندهشين من قوة شين. فميلدا بتمسك مارلين وبتهزقه وبتقول له ايه اللي انت بتعلمه للواد ده. وبنعرف ان ميلدا بتكون مرات مارلين. وبعد ما بيرجعوا على البيت بيتكلم داسيوم مع مارلين وبيقول له الممالك لو عرفت بقوة سحر الدنيا هتقوم ومش هتقعد. وشين بيكون مش فاهم حاجة. فبيقول لهم الملك داسيوم ان شين لازم يروح على مدرسة سحر في مملكته عشان يعرف قد ايه هو قوي ومميز. فبيسألوا شين مملكتك ازاي، فبيعرفوا ان هو الملك الثالث لمملكة ارسل هايدو. فبيصدم شين من اللي هو بيسمعه. فبيسألوا عن الباقيين، فبيعرف ان كلهم في مناصب عالية، حتى ميشيل كان قائد فرسانه. وبيكون شين مصدوم من كل اللي هو عارفه. بس شين بيسأل داسيوم وبيقول له انت عرفت جدي ازاي. فبيقول له ان اول مرة ظهر فيها شيطان بشري كنت انا في الحرب، والشيطان كان قوي وما كانش في حاجة قادرة عليه، لدرجة انه دمر الجيش في ثواني. ولما كان جاي عشان يخلص عليها بيجي مارلين وميلدا وبيلحقوني، ومن وقتها واحنا اصدقاء، وشكل مارلين وميلدا معروفين في المملكة. وبعدها بيركبوا العربية وبيكونوا رايحين على المملكة. ولما بيوصلوا هناك والناس بتعرف ان هما وصلوا الكل بيروح عليهم. وبعدها بيوصلوا على بيتهم في العاصمة وبيكون كبير جدا، وشين بيكون مصدوم من مساحة البيت الكبيرة. وبعدها بيحط حاجته وبيروح العاصمة عشان يتمشى فيها شوية. ولما كان معدي بيشوف شوية رجالة كده بيعكسوا بنتين في الشارع. فشين بيروح لهم وبيحط عليهم وبيضربهم، والبنات بيشكروه على اللي هو عمله. وكان في بنت جميلة جدا ومن جمالها شين بقى واقف متنح لها. وبعدها خدهم وراحوا يقعدوا على كافيه عشان يتكلموا شوية ويتعرفوا على بعض. وبنعرف ان البنت الاولى اسمها ماريا والتانية اسمها سيزيليان، بس هنقول لها سيليا وخلاص. وبيعرف شين من كلامهم ان هم هيروحوا نفس مدرسة السحر اللي هو هيروحها. وبيكونوا متفاجئين لما بيعرفوا ان شين هيروح معاهم نفس المدرسة. وبتكون ماريا بتحب مارلين وميلدا، وبتقول ان حفيد مارلين وميلدا هيدخل نفس مدرسة السحر، وبتقول ان هو اكيد هيكون قوي زيهم. فشين بعدها بيسلم عليهم وبيمشي. وسيليا بيكون باين عليها ان هي بقت بتحب شين. وبيجي يوم التقديم في المدرسة السحرية، وبيكون في قانون بيمنع اي حد ملكي او نبيل يستخدم سلطته ونفوذه داخل المدرسة، يعني هم كلهم زي بعض. وبيكون شين بيدور على اسمه، لكن بيجي واحد من العائلات النبيلة وبيقول لشين يمشي من هنا. ولما بيحط ايده على كتف شين بيروح شين موقعه على الارض. فبيقوم الواد ده من على الارض وبيقول لشين انت مش عارف انا ابن مين، انت مش هتنجب اللي انت عملته ده. فبيجي واحد وبيقول له المدرسة هنا كل اللي فيها زي بعض، واستعمالك لسلطة ونفوذ عيلتك هنا مخالفة يعاقب عليها القانون، ويلا روح من هنا. فبيحط الواد وشه في الارض وبيمشي. وبنعرف ان ده اوج ارسل هايدو ابن الملك ديسيو. وبيروح على شين وبيتكلموا مع بعض، وبيكون اخ سعيد عشان شين بيكلمه كصديق مش كامير. وماريا وسيليا بيكونوا واقفين متفاجئين ازاي شين بيكلم الامير عادي كده. وبعدها بتبدا الاختبارات اللي هتقيمهم. في الاول بيمتحنوا امتحانات ورقي
وبعدها بيقيسوا قوتهم السحريه، وبيكون شين متحمس عشان عايز يشوف قوه الطلاب اللي في نفس سنه، وبعد ما بيشوف سحرهم بيتصدم عشان سحرهم ضعيف خالص، وبيكونوا فخورين بسحرهم. وبعدها بيجي دور شين، بتقول له المدرسه ان هو يدمر الهدف اللي قدامه، فبيقلل شين طاقته السحريه خالص وبيضرب على الهدف وبيدمر المكان كله، وبتتفاجئ المدرسه والطلاب من قوه شين، وبيطلع شين الاول. بعد انتهاء الامتحان بيطلبوا منه اداء خطاب قدام الطلاب عشان هو الاول، وبتنجح سيليا وماريا في الامتحان، وسيليا بتكون مندهشه من شين عشان هو قوته الجسديه كبيره بالاضافه لقوته السحريه العاليه. وبنشوف بعدها الولد اللي ضربه شين وبيكون متضايق جدا عشان شين طلع الاول، وكان بيقول ان شين غش في الامتحان. وبنشوف بعدها شين واللي ميلدا بعتت له هدوم وعليها كتابه سحريه ومن الصعب انها تتشال، ولكن شين بيقدر يشيلها وبيعدل عليها وبيخلي الزي بتاعه اقوى. ولما بتعرف ميلدا اللي حصل بتصدم وبتقول له ما تعرفش حد باللي انت عملته والا هتحصل كارثه. وتاني يوم بيروحوا مع شين المدرسه عشان الحفل بتاع بدايه الدراسه، وبيجهز شين عشان يقول الخطاب. ولما المدرسه بتنادي عليه بتقول شين والفوردو، فبتتصدم ماريا وسيليا لما بيعرفوا ان شين هو حفيد مارلين وميلدا، وبيقول شين الخطاب بتاعه. وبعدها بينزل شين وبيتقسم الطلاب مجموعات، وكل مجموعه بتروح على فصلها وكل حاجه تمام. ولكن بتروح له ماريا وسيليا وبتقول له ماريا ان في واحد بيطارد سيليا في كل مكان وفرض نفسه عليها، فشين بيتضايق من الكلام اللي سمعه. وبعدها بيسمع واحد بيزعق لسيليا وبيقول لها مش قلتلك ما تتكلميش مع راجل غيري، وبيكون هو نفس الواد اللي ضربه شين في اول يوم. ولما كان رايح يمسك سيليا بيبعده شين عنها، فالواد بيزعق له وبيقول له انت مالك بيا انا وخطيبتي. فبيسالها شين وبيقول لها الواد ده كلامه صح، فبتقول له لا ده هو تقدم لي وانا رفضته وهو عايزني اوافق عليه غصب عني. فبيقول لها شين انت خلاص في حمايتي دلوقتي. فبيتكلم الواد بطريقه خبيثه وبيقول لها ابوكي شغال عند ابويا في الشركه وممكن اخليه يرفضه. وفي الوقت ده بنسمع صوت اغو وبيقول له دي تاني مره تستخدم فيها سلطتك في المدرسه، وكمان بتهددها ان ابوك يرفض ابوها، الموضوع زاد عن حد وانت لازم تتحاسب. فالواد بيخاف وبيمشي، فبيروح اوغ عند شين كده وبيطمنهم. فبعدها بياخدهم شين على بيته عشان يطلب من ميلدا ان هو يحمي سيليا ويعمل لها زي بتاعه. وماريا بتكون فرحانه عشان هتروح بيت مارلين وميلدا، وبيروح اوغ معاهم وبياخد الاتنين المساعدين اللي معاه. ولما بيوصلوا هناك بيعرفهم شين على بعض، وبعدها بيعرفهم شين على كل اللي حصل. فميلدا بتبص لسيليا كده وبتقول لها انت اللي شين عايز يعدل على الزي بتاعك، انت شكله مش بيهزر في موضوع حمايتك ده، بس لو عايزاه يعدلك على الزي بتاعك جاوب على سؤالي، هو انت تستاهل الزي ده؟ فبتزعل سيليا من كلامها وبتعيط وبتقول لها لا انا مستاهلش اي حاجه، انا استغليت شين عشان يحميني وانا مش هقبل ان انا اخد الزي ده. وبعدها بتقوم عشان تمشي، بس ميلدا نادت عليها وقالت لها لو انت كنت وافقتي من البدايه كان زماننا رميتك من الشباك، بس انت باين عليك ان انت طيبه وكويسه. وشين قال لها انا ما حسيتش انك خدعتيني، ده انا كنت سعيد عشان انت اللي لجأتي لي. وبتتاسف لها ميلدا وبتحضنها كمان، وساعتها بتعيط سيليا. وبعدها بتاخدها ميلدا عشان تلبسها الزي، وبيكون مارلين قاعد وحاسس ان هو ملوش اي لازمه في القعده دي خالص، وان ميلدا عملت كل حاجه وهو ما عملش حاجه. وبعدها لما بيكون شين بيكتب على الزي بيندهش الكل من اللي بيشوفوه، وبيقول الملك ان الموضوع ده لازم يبقى سر ومحدش يعرفه والا ممكن يحصل مشاكل لشين. وبعدها بيكتب شين على زي اوغ واصحابه وسيليا، وقبل ما بيمشوا بيوريهم شين سحر بوابه الانتقال، وانه اي مكان راحوا قبل كده وشافوا ممكن يوديه لهناك في لحظه. وبيكونوا كلهم مندهشين من سحر شين. وتاني يوم بيروح شين عشان يوصل سيليا المدرسه، والعلاقه بينهم بقت علاقه حب متبادل. وشين كان مفعل طول الطريق سحر البحث عشان لو في شياطين في المكان او اي حاجه. وبيوصلوا على المدرسه وبياخدهم المدرس لفه في المدرسه وبيعرفهم الاقسام اللي في المدرسه واللي ممكن يختاروها. فبيقترح اوغ على شين انه يعمل قسم خاص بيه عشان هو قوي ومش هيستفاد اي حاجه من الاقسام التانيه. فاصحابهم بتعجبهم الفكره وكلهم بيقرروا ينضموا للقسم بتاع شين. وشين كان رافض الفكره في الاول، بس لما سيليا قالت له ان هي هتنضم للقسم بتاعه بيوافق بعدها، وبيسموا القسم بتاعهم بمجموعه السحر المطلقه. ننتقل بعدها للملك واللي بيقول ان في شياطين كتيره ظهرت وعددهم ازدادت بشكل ملحوظ، وده ممكن يهدد استقرار العالم. والشياطين دول كان اساسهم بشر بيتحولوا شياطين لاسباب مجهوله. ننتقل بعدها للواد اللي شين كان ضربه في المدرسه، وبنشوف ابوه اللي بيعاقبه عشان سلوكه في المدرسه. فبيزعق الواد لابوه وبيقول له كل ده بسبب الحقير شين، انا مش هرحمه خالص. وابوه بيتصدم من كلامه وبيجي ضربه وموقعه على الارض وبيخلي الخدم يشيلوه. ولما بيعرف شين ان الواد اتعاقب خلاص بيرتاح عشان سيليا هتكون في امان. وبعدها بيسألهم شين عن الواد ده هو كان على طول كده، فبيقولوا له لا هو كان كويس لحد ما حضر مع الاستاذ ستروم وسلوكه بعدها اتغير. وفي بيت الولد بنشوف الام وهي بتترجى ستروم وبتقول له يشوف ابنها ويشوف هو متغير كده ليه. فبيوافق ستروم وبيدخل له، واول ما بيدخل بيعمل عليه تعويذه بتخلي عينيه تكون حمراء وبتكون هي دي عين الشيطان. وبعدها خرج ستروم وهو على وجهه ابتسامه خبيثه. وعلى الجانب التاني كان اوغ بيكلم شين وبيقول له ان الواد اتعاقب وما عادش لازم ان هو يجيب سيليا المدرسه كل يوم. فبيقول له شين ان بيوتهم قريبه من بعض ومش مشكله لو وصلها كل يوم. وسيليا بتكون محرجه
وبعدها بيعرفهم شين على سحر البحث وقدرته على تحديد اي نية خبيثة زي الشيطان او اي وحش، وبيكونوا مش فاهمين، فبيحكي لهم شين على اول شيطان قتله وهو عنده 10 سنين، فبيتصدموا كلهم من قوة شين، وبعدها بيطلعوا بره عشان يتمرنوا، وساعتها بيحس شين بنية خبيثة حواليهم، وساعتها بيتفاجئ بالواد وهو بيهجم عليهم وكان هيخلص عليهم بهجوم ناري قوي، ولكن شين بيلحقهم بالدرع السحري بتاعه، بس شين يا دوب بتتحرق من القوة السحرية بتاعت الواد ده. الجزء اللي فات شفنا القوة السحرية اللي هجمت على شين واصحابه، ولكنه بيعمل درع بالسحر بتاعه، بس ايده بتتحرق من القوة السحرية بتاعت الهجوم ده، لكن الشفاء الذاتي اللي في الزي بتاعه بيتفعل وايده بترجع زي الاول تاني، وبيكون صاحب الهجوم ده هو الواد كارتو، واللي بيكون اتحول لشيطان وقوته زادت بشكل كبير جدا، بس ده مش هيفرق مع الاسطورة شين، واللي بيخلي الامير ياخد صحابهم ويمشي، والواد ما بيكونش موافق في البداية، لكن شين بيعرفوا انهم هيكونوا عقبة في طريقه وهو خايف عليهم، فساعتها الواد بياخدهم وبيمشي، وبيخلي الاتنين المساعدين اللي معاه يعرفوا الحراس باللي بيحصل، وساعتها شين بيهجم على كارتو، لكن الواد مش بيتأثر وبيقول له انا مش هسيبك غير لما اخلص عليه، وشين بيكون مستغرب انه بيتكلم لان الشياطين ما بتتكلمش وما بتفكرش، وساعتها شين بيتفادى الهجمات بتاعته وبيكون عايز يرجعه انسان تاني، ولكن ساعتها الواد بيفعل التدمير الذاتي على نفسه، وشين اول ما بيلاقي ان الموضوع مفيش منه فايدة بيخلص عليه بكل سهولة، وبعدها اصحاب شين بيجوا وبيكونوا مصدومين من قوته عشان هو قتل انسان شيطاني وكده يعني، بس هو كان عادي بالنسبة له، وساعتها بتطمن عليه سيليا، وفي الوقت ده بيوصل الحراس وبيسألوا الامير عن الشيطان، ولما بيوروه لهم بيتصدموا اكتر لما بيعرفوا ان شين هو اللي قتله، لانهم بيكونوا مفكرين ان الامير هو اللي خلص عليه، وساعتها بيهتفوا لشين وبيكونوا فرحانين بيه، وفي تاني يوم بيكون ستورم واقف في المكان اللي حصل فيه المدعكة وبيقول كده التجربة نجحت، وساعتها بنشوف شين واللي بيكون بيفكر في اللي حصل، فبيسأل صحابه هو عادي الانسان يتحول للشيطان عادي كده؟ اكيد لا، وانا شاكك في الموضوع ده فيه انه، وساعتها بيفتكر الشيطان وانه كان بيتكلم وفاكر كل حاجة، وبيقول ان في حد ورا الموضوع ده، وساعتها بيروح شين واصحابه المارلين عشان يحكوا له على اللي حصل، واول ما بيوصلوا بيلاقوا الملك ديسيوم هناك، وبيكون جاي عشان يكرم شين لانه قتل الشيطان لوحده، بس مارلين بيكون متعصب عشان مش عايز شين يتدخل في اي حاجة من امور السياسة في الدولة، وان ده هيعرضه لمشاكل كتيرة، فالملك بيقنع مارلين وبيقول له ان كل ما اي شيطان بيظهر الناس بتموت من الرعب، لكن دلوقتي ظهر شيطان والشيطان تم القضاء عليه، ولازم الناس تعرف مين البطل اللي عمل كده عشان يطمنوا، وساعتها مارلين بيطمن شوية، وساعتها الملك بينحني لمارلين عشان يوافق، فمارلين بيوافق وبيقول له انا لو حسيت انك هتضمه للجيش او اي حاجة انا هاخده وامشي من هنا، فالملك بيقول له ما تخافش يا عم خلاص، وبنشوف شين ماشي بعدها في الشارع والبنات كلها بتبص له وبيكونوا معجبين بيه عشان هو اللي قتل الشيطان لوحده كده يعني، وبيكونوا بيحسدوا ماريا وسيليا عشان هما ماشيين معاه، وساعتها واحدة من الناس بتقول هو في واحدة منهم تبقى حبيبته، وسيليا بعد ما بتسمعها بتكون محرجة جدا، فساعتها الواد بيحس على دمه وبيتأسف لها على اللي الناس بتقوله، فبتقول له لا يا عم مفيش حاجة انا مبسوطة اصلا، يا عم الكلام ده يا عم، البت رمى جتتها على الولد. المهم بعدها بيوصلوا المدرسة وبنلاقي الطلاب كلهم متجمعين عشان ينضموا لمجموعة شين، ولو انت ناسي فحب افكرك ان شين كان عامل مجموعة للتدريب على السحر. نرجع للمدرس اللي بيكون واقف قدام الطلبة وبيقول يا دي الوقعة السوداء، وبيقول ده انا لو سبتهم ينضموا لمجموعة شين مش هيفضل حد ينضم للمجموعات التانية، وساعة المعلم بتجيله فكرة وهي انه يعمل لهم اختبار انضمام لمجموعة شين، وفعلا بيعمل الاختبار وما فيش حد بينجح غير 2 مارك واوليفيا، وبعدها شين بيتعرف على 2 وبيطلب من مارك انه يعمل له سيف جديد عشان هو وابوه حدادين وكده يعني، بس الواد بيكون خايف ان السيف يكون وحش وما يعجبهوش، بس شين بيقول له انا عايز السيف يكون حد بس، وما تقلقش يا عم انا السيف بتاعي اصلا كان ضعيف لكن انا عملت عليه تعويذه تخليه حاد ويقطع اي حاجه، فالواد بيقتنع بالكلام وبيوافق، وساعتها بنشوف الملك واللي بيكون جاهز خطه عشان يمسك اللي بيحول الناس لشياطين، وبيكون شاكك في اخونا ستروم، وساعتها بيبعت 2 لستروم عشان يستجوبوه لكنه بيتوه في الكلام عشان محدش يمسك عليه حاجه، فالمهم المحقق ده بيفضل يسال ستروم اسئله كتيره لحد ما بيقع بلسانه وبيقول انا ما كنتش متخيل ان كارتو هيتحول لشيطان، فالمحقق اول ما بيسمع بيقول كده بيروح قايل له تعالى معانا عشان تتعرف على جثته، فستروم بيوافق يروح معاهم. نروح لشينو اللي كان بيتناقش مع اصحابه على شكل السيف. المهم سيبونا من شين وخلونا نروح لستروم والجنود واللي بيكونوا خدوه على المكان اللي موجود فيه الجنود بتوع المملكه اللي هو جيش المملكه وكده، وبيكونوا عاملين له كمين والجنود بتحوطوا من كل مكان، وستروم ما بيكونش فاهم حاجه، فالجندي بيقول له ان الملك كان امر ان اسم كارتو ما يتذكرش عشان ما حدش من الناس يعمل حاجه لاهله بعد ما يعرفوا ان ابنهم اتحول لشيطان، وانت عرفت انه كارتو من غير ما حد يقول لك، معنى كده ان انت اللي حولته لشيطان واحنا كنا شاكين فيك من الاول. فساعتها ستروم بيضحك ضحكه شيطانيه وبيقول لهم طالما انتوا عرفتوا فانا همشي من هنا، كده انا خلصت كل اللي ورايا هنا ووجودي في المملكه ملوش لزوم، ويلا باي باي من غير سلام.
فالمحقق بيأمر الجنود انهم يمسكوه، وساعتها بنشوف انفجار حصل جنب شين واصحابه، ولما بيروحوا عشان يشوفوا ايه اللي حصل بيلاقوا ستروم ضارب الحراس ومبهدلهم ومفيش حد قادر عليه. وساعتها المحقق بيقول للامير ان ستروم هو اللي حول كارته لشيطان، فساعتها شين بيتعصب بعد ما بيسمع الكلام ده وبيهجم على ستروم بقوه جباره، لكن ستروم بيصد الهجوم ده. لكن تفتكر ان شين هيسيبك؟ عند امك يالا. وساعتها شين بيدمر الارض من تحتيه، ولكن ستروم بيستعمل سحره وبيطير في الجو، وشين بيكون متفاجئ من السحر ده عشان هو اول مره يشوفه. وساعتها شين بيهجم على ستروم وبيدمر البتاع اللي على عينه، وساعتها بنشوف عينه اللي بيكون لونها احمر وبيكون هو كمان شيطان. وبنشوف ستروم اللي بيكون متعصب من شين عشان هو كان عايز هويته ما تتكشفش، وبيوعد شين انه هيخلص عليه، لكن شين بيروح عليه بهجوم قوي، لكن الضربه مش بتيجي فيه وبيكون لسه هيهاجم شين، لكن شين كان محضر له تعويذه جباره باستخدام اشعه الشمس وبيهجم بيها عليه وبيمحيه من المكان، لكن شين بيكون حاسس ان في حاجه غلط. فالمهم واحد بيجيله بيقول له شكرا لك عشان انت انقذتنا، فبيفرح شين من كلامه وبيقول له لا يا حاج ده واجب عليا. وبعدها شين بيروح مع زمايله، وساعتها ميلدا بتسال ماريا على شين وسيليا وان في حاجه بينهم ولا لا، فماريا بتقول لها هما الاتنين بيحبوا بعض بس محدش فيهم عرف التاني. وشين بيكون بالنسبه لسيليا الحب الاول، لان الشباب دايما كانوا بيعترفوا لها بحبهم، لكنها ما حبتش غير شين وكانت بترفض اي حد. زي ما انتوا عارفين يعني البنت من دول تروح تعترف لها بحبك تقول لك ده انا اتقدم لي كتير وقليل لكن قلبي ما اختارش غيرك، وتعرف في الاخر ان اللي تقدم لها كان سردينه بتاع الفسيخ. توب علينا يا رب. انا حاسس ان انا هتضرب بعد الفيديو ده. المهم نرجع تاني لشين واصحابه واللي بيكونوا رايحين يجيبوا السيف الجديد. وفي حاجه انا مش فاهمها، هو ليه لما شين بيروح في اي حته اصحابه كلهم بيروحوا معاه؟ روح على بيتك ياض منك ليه؟ وبيلاقوا هناك ماركو واوليفيا واللي واضح انهم بيحبوا بعض. المهم لما بيدخلوا لابو ماركو وبيعرف ان الامير وقاتل الشيطان اللي هو شين يعني هم اللي عايزينه بينصدم وبينحن لهم، ولما بيعرفوا انهم عايزين سيف لشين قاتل الشيطان بينصدم صدمه كبيره، وساعتها بياخد مواصفات السيف والراجل بيكون مبسوط عشان هو اللي هيعمل سيف البطل. نروح بقى خارج المملكه دي وفي مملكه تانية بنلاقي واحد بيكلم الملك بيقول له ايه رايك نهجم على مملكه ارسلهايدو اللي هي المملكه اللي شين فيها عشان هم دلوقتي في حاله ضعف بسبب هجوم الشيطان عليهم. فالملك بيوافق. نرجع تاني لشين واللي بيكون خلص كل حاجه عند الحداد، وقبل ما بيروحوا بيجيب هديه لسيليا، والهديه بتكون خاتم، والبنت بتكون في قمه السعاده وقمه الاحراج برضه. واخدين بالكم؟ نروح بقى لشين واللي بيكون هيتم تتويجه بميداليه عشان هو اللي قتل الشيطان وكده يعني، مع ان المفروض ان انا اللي اخد الميداليه دي عشان انا جبت ال1000 مشترك ومحدش قال لي مبروك. يلا كله ينزل تحت في الكومنتات ويكتب لي مبروك على ال1000 مشترك يا دراجو. نروح لشين واللي بيستلم الميداليه، وبعد ما بيستلمها بيتكلم الملك وبيقول ده هو شين حفيد مارلين وميلدا، وانا وعدتهم اني مش هستخدمه في اي اغراض سياسيه، وانا بقول دلوقتي عشان اكد على كلامي قدامكم وانتوا تكونوا شاهدين على كلامي. وشين بيكون فخور باللي الملك عمله. وتاني يوم لما شين بيكون رايح المدرسه بيلاقي مجموعه كبيره من المعجبين قدام البيت، فبيروح ببوابه الانتقال الاني وبعدها بيدخل وبيبدا الحصه. واحد يقول لي حصه ايه يا دراجو؟ انت نسيت ولا ايه يا صاحبي؟ مش هو عمل مجموعه خاصه بيه لتعليم السحر؟ المهم بيقول للطلاب انهم لازم يعلوا طاقتهم السحريه، والا لو حصلوا دخلوا معركه ضد وحوش قويه او شياطين هيموتهم على طول. وبيديهم مثال بالدرع بتاع ماريا واللي كان ضعيف واي حاجه هتخترقه، فبينادي بعدها على سيليا وبيخليها تعمل الدرع بتاعها بس بقوه الخاتم اللي هو كان عطيهولها لانه كان مزود بالطاقه عشان يحميها. وساعتها بنشوف قوه الدرع بتاع سيليا واللي بيكون متين زي اللايك. انزل يا صاحبي اعمل لايك، اعمل لايك يا صاحبي واشترك كمان واكتب لي كومنت. ومكون من طبقتين والعيال ما بيكونوش فاهمين حاجه فبيطلع قوته كلها عليهم وساعتها بيفهموا شويه. وفي الوقت ده بنشوف سترومو اللي بيكون لسه عايش وبيكون قاعد على سريره بس في مملكه تانية غير المملكه اللي شين موجود فيها. نروح لشين اللي بيكون واخد صحابه المارلين وميلدا عشان يفهموهم اكتر ويعرفوهم اكتر عن السحر. فمارلين بيفهمهم اكتر عن السحر والقوه وبيعمل قدامهم سحر بوابه الانتقال الاني، والعيال بيكونوا مبهورين منه وساعتها بيتحمسوا وشكلهم كده هيخربوا الدنيا. وبنعرف مارلين عامل سحر البوابه ليه عشان محدش يعرف ان شين قوته غير عاديه ويحصل له مشاكل. وتاني يوم في المدرسه بنعرف ان العيال بدأوا يتدربوا لوحدهم، وكمان شين السيف بتاعه بيكون جاهز وبيروح يستلمه، وكمان بيشتري لكل حاجات يلبسوها في التدريب. وساعتها الامير بيروح لاصحابهم وبيقول لهم ان الحرب ممكن تبدأ في اي وقت وانهم لازم يكونوا جاهزين عشان هم ممكن يشاركوا هم كمان ما عدا شين عشان وعد الملك. لكن شين بيقول لهم انا مش هشارك في الحرب بس لو احتجتموني فانا هكون موجود عشان احميكم، ولا انتوا ناسين ان انتوا اصحابي اللي ماليش غيرهم. وبعد ايام من كلام الامير الحرب فعلا بتبدأ والملك بيكون متعصب عشان مملكته
بوليسيفيا بتكون خسرانة. وساعتها الملك بيصرخ وبيقول هاتولي زلط الكلب اللي قال ان ده انسب وقت نهجم فيه على ارسلهايدو. والملك ده بيكون اسمه عزوز. واحد يقول لي مين عزوز ده يا راجل؟ عزوز اسم حلو كده وشيك عشان اسمه بيكون معفن يا عم. عزوز حلو. نرجع تاني للملك واللي بيكون واحد من الجنود داخل عليه وبيقول له الحق يا سيدي الناس الشياطين بتهجم على المملكه وعلى سكانها. فالملك بيأمر الجنود بالانسحاب من المعركه ضد ارسلهايدو عشان يروحوا يحموا المملكه واهلها من الشياطين. نروح لجنود ارسلهايدو واللي كانوا فايزين في المعركه، بس لما الجندي بيقول لقائد الجنود ان مقدمه الجيش هجم عليها مجموعه من الوحوش الشيطانيه بيأمرهم بالانسحاب عشان يرجعوا المملكه تاني. نرجع تاني لبوليسيفيا واللي بيكون تم السيطره عليها بواسطه الوحوش الشيطانيه، وبيكون ستروم ماشي وسط المدينه وجنب واحده ودي المساعده بتاعته واللي بيكون حولها لشطانه. وبنعرف ان كل اللي بيحصل ده كان من تخطيط ستروم. اول حاجه قال لزلط يدي الملك عزوز معلومات غلط بخصوص ارسلهايدو عشان الجيش يكون كله بره المملكه ويعرف يسيطر على المملكه، ولما بقى الجيش يرجعوا من المعركه مصابين يعرف يخلص عليهم. وفعلا كل ده بيحصل. ولما الملك بيرجع المملكه بيلاقيها عباره عن خراب، ولما بيروح القصر بتاعه بيلاقي ستروم مستنيه هناك، وساعتها ستروم بيثبت الملك في مكانه وبيخلص عليه. وبكده رسميا المملكه بقت تحت سيطره ستروم. وساعتها بنشوف قائد جنود ارسلهايدو واللي كان رايح يشوف الوضع في بوليسيفيا وبيلاقي المملكه عباره عن خراب. وساعتها بيسمع صوت ستروم واللي بيقول لهم اهلا بيكم في مملكتي. ولسه القائد بيلف وبيبص جنبه بيلاقي اعداد لا حصر لها من الشياطين، فبينسحب هو والجنود. يا عم العمر مش بعزها يا عم، ارجع تاني يا ابني. ولما الملك بيعرف بالخطر اللي جاي عليهم بيعرف باقي المملكه بكل اللي حصل. نروح للمدرسه واللي بيعرفوا الطلاب انهم هيخوضوا تدريبات قاسيه بالتعاون مع مدرسه الفرسان، وده عشان الطلاب هتشارك في الحرب ضد الشياطين. والطلاب بيكونوا عارفين وما عندهمش اي اعتراض، بس هم بيكونوا متضايقين بس عشان هينضموا لمدرسه الفرسان، وده لانهم بيستهزئوا من طلاب مدرسه السحر اللي هي مدرسه شين واصحابه، يعني عشان مفكرينهم ضعفاء. وساعتها شين بيحاول يعرفهم المغزى من التدريب ولكن مفيش فايده. المهم بعدها بيتجمع طلاب المدرستين عشان يبداوا اول تدريب، لكن طلاب مدرسه الفرسان بيستهزئوا بشين. المهم بيركب في كل عربيه 4 من كل مدرسه، 4 سحره و4 فرسان، والفرسان بيكونوا مغرورين وبيقولوا انهم مش هيحتاجوا السحره في اي حاجه. ساعتها السحره بيتفقوا انهم مش هيساعدوا الفرسان خالص، وبعدها بيوصلوا مكان التدريب واللي بيكون في الغابه. والامير وشين بيعرفوا المشرفين ان السحره مش هيساعدوا الفرسان في اي حاجه، وعرفوهم على اللي حصل وهم جايين، والمشرفين بيوافقوا. وفعلا مع اول وحش شيطاني بيظهر الفرسان بيتحط عليهم، ولما بيكون الوحش راح يخلص عليهم بيتدخل شين وبيخلص عليه. وساعتها العيال بيعرفوا فرق القوه بينهم وبين شين، وبعدها سيليا راحت لهم عشان تعالجهم. وساعتها بنشوف شين واللي كان مولع من الغيره عشان العيال بقت بتعامل سيليا بلطف. وبعدها بنلاقي 2 رايحين للمشرف وبيعرفوا ان في مجموعه كبيره من الوحوش جايين عليهم، وبيقولوا له ياخد الطلاب ويهرب من هنا في اسرع وقت. فساعتها شين قال لهم سيبوا لي الوحوش دي وانا هخلص عليهم. العيال بيكونوا هيموتوا من الرعب، لكن على راي المثل شين لديكم لا خوف عليكم. بيضرب تعويذه زلزلت المكان من قوتها وقدر يخلص على كل الوحوش. وساعتها الفرسان بيعرفوا فرق القوه الجبار اللي بينهم وبين شين. بنشوف البنت دي رايحه تعتذر لشين عشان قللت من قوته، ومن بعدها والطلاب كلهم في تعاون تام، السحرة والفرسان. وفي نهاية اليوم بنشوف شين كده وبيكون باين عليه علامات الاستياء والحزن. بيقول لهم انا حاسس ان انا بعد ما علمتكم السحر بالطريقة دي وزودت من قوتكم حاسس ان ده ممكن يسبب لكم مشاكل. فالامير بيكمل الكلام وبيقول انتوا هتكونوا محط انظار لممالك كتير بسبب قوتكم دي واللي هتغير شكل حياتكم. لكنهم بيقولوا شين عيب عليك يا عم، ده احنا فرحانين اخر حاجة عشان انت كده امنت مستقبلنا وحياتنا هتكون اخر جمال، ما تقلقش انت بس. وساعتها شين بيفرح من كلام امه وبعدها بياخدهم على مكان التدريب. وبنشوف ساعتها قوة العيال دي واللي بتكون زادت بشكل كبير جدا. وساعتها الامير بيقول لشين احنا مش عايزين حد يعرف حاجة عن العيال دي. فشين بيقول له المكان هنا امان، انا كنت بتضرب هنا وانا صغير، يعني تحط في بطنك بطيخة صيفي ولو ما لقيتش بطيخة صيفي هات بطيخ شتوي. وبعدها الامير بيجمعهم كلهم وبيقول لهم انا هعرفكم حاجة ودي من اسرار المملكة، بس انتوا دلوقتي ما بقيتوش عاديين، انتوا دلوقتي ابطال. وساعتها الامير بيعرفهم كل حاجة حصلت في مملكة بوليسيفيا، والعيال بيكونوا واقفين زعلانين. وبيعرفهم كمان ان بعد اي هجوم اعداد الشياطين عندهم بتزيد ومن المحتمل اننا نخش ضدهم في معركة.
وساعتها شين بيقول في باله ان نهايتك هتكون على ايدي يا ستروم. وساعتها شين بيقرر يعمل لهم مخيم عشان التدريب، والعيال كلهم بيكونوا فرحانين بالفكره، وكمان بيقرروا انهم يخيموه في بيت سيليا عشان اهلها عندهم ينابيع، يعني بعد كل تدريب هيدلعوا نفسهم. المهم شين بيروح لمارلين وميلدا وبيعرفهم موضوع المخيم ده، فبيقولوا له احنا موافقين بس بشرط يا حبيبي اننا هنروح معاكم كمشرفين يعني. وفعلا تاني يوم بيركبوا الحنطور على بيت عيلة سيليا، واثناء ما كانوا ماشيين في الطريق بيقابلوا مجموعة من الوحوش فبيخلصوا عليهم بكل سهولة. المهم بيوصلوا على بيت عيلة سيليا واهلها بيرحبوا بيها وبكل اللي معاها، وبعدها بيروحوا كلهم على الينابيع عشان يروقوا على نفسهم وبيقعدوا يتكلموا مع بعض شوية. وتاني يوم بيبدأ مارلين في تدريبهم، وميلدا بتعلمهم كمان ازاي يصنعوا الادوات السحرية، وشين بيكون واقف كده وفرحان بعيلته واصحابه، فبيقول طالما الكل بيطور من نفسه لازم انا كمان اطور من نفسي. فالعيال بيخافوا وبيبعدوا عنه وبيعملوا دروع عشان تحميهم، وساعتها بيبدأ في انشاء التعويذة واللي بتكون جبارة وقوية جدا، وبيضرب التعويذة واللي بتفجر المكان وبتدمر لها كام جبل في طريقها. لكن ميلدا بتيجي وبتظرفه واحدة كده على دماغه عشان دمر الجبال. لكن العيال بيكونوا فرحانين في نهاية التدريب، لكن الامير بيروح لشين عشان يطلب منه انه يوديه على القصر عشان يعرف معلومات اكتر عن الشياطين ويعرف ايه اللي بيحصل في المملكة وباقي الممالك. وفعلا شين بيوديه القصر، واول ما بيوصلوا بيلاقوا خطيبة الامير واللي اسمها أليس، وبتعرف عن نفسها لشين. وبعدها أليس بتقول للامير انت قاعد هناك وسايبني هنا لوحدي، وبتكون عايزة تروح معاه. وساعتها بتيجي اخت الامير وبتكون عايزة هي كمان تروح مع الامير على المخيم، والامير بيكون مش موافق في الاول بس الملك بيخليهم يروحوا معاه عشان يغيروا جو وكده يعني. وبعدها شين بياخدهم على المدينة بسحر الانتقال، وبعدها بيتمشوا في المدينة شوية، واثناء وهم ماشيين أليس بتقف وبتكون متضايقة من الامير عشان هو مش بيتكلم في القصر غير على شين. شين راح شين جه، شين جه شين راح. فبيقول لها الامير لا، كل اللي في الموضوع ان انا بكون مطمن وانا مع شين وبحس بالامان، وكمان عشان بحس ان هو اخويا. فالبنت بتتضايق اكتر وبتقول له وانا ماليش لازمه يعني. فالواد بيقول لها انت بالنسبه لي الحنان والامان والصدر الحنين. فالبنت بتجيب ورا والكلام بيعجبها، اصل ما بيجيش غير بالكلام الحنين كده والحاجات انت فاهمني، فانت فاهمني عزيزي المشاهد. وبعدها بيروحوا مطعم كده، ولما بيكونوا قاعدين بيتكلم الامير وبيقول لي شين هو انت مش هتعترف بحبك لسيليا؟ فالواد بيتحرج من الكلام كده وبيقول له وانت مين قال لك انها بتحبني اصلا؟ مش ممكن لما اروح اعترف لها ترفضني. فبيقول له الكل عارف انكم بتحبوا بعض وعمرها ما ترفضك عشان هي بتحبك. المهم بعدها بيروحوا على بيت سيليا وبيعرفوهم على بعض، وشين بيكون هيموت من الاحراج. وبعدها الكل بيتعرف على اخت الامير وخطيبته، وشين بيقول لميلدا ان اخت الامير بتحبها، فبتروح لها وبتمسك ايديها وبتقول الله ايد البنات حلوه مش زي شين اللي ايده زي رجله. فالواد بيتحرك كده واصحابه هم كمان بيتريقوا عليه. فسيليا بتقول بطريقه تلقائيه وبدون تفكير انا هكون في قمه السعاده لما امسك ايد اطفالنا احنا الاثنين. وساعتها كل اللي كانوا موجودين بيكونوا في قمه الصدمه من كلامها. وسيليا اول ما بتاخد بالها من اللي هي قالته بتتحرك وبتطلع تجري من المكان وهي في قمه الاحراج. فالامير بيروح لشين وبيقول له عرفت ان كلامي صح، روح بقى اعترف لها عشان حبك مبهدلها، وجايب لها الاحراج. وبعدها بالليل لما شين بيكون بيتمشى بيلاقي سيليا قاعده لوحدها، فبيروح لها عشان يتكلم معاها، ولكنهم بيكونوا محرجين هما الاثنين. لكن سيليا بتتاسف لشين على الكلام اللي هي قالته جوه. فشين بيقول لها ما تتاسفيش انا اصلا كنت فرحان. بيرد اعتباره عشان هي كانت فرحانه ان الناس كانوا بيقولوا عليها ان هي حبيبته. وبعدها قعدوا يتكلموا مع بعض، وساعتها شين بيعترف لها بحبه. فالبنت من كتر الفرحه عيطت وقالت له وانا كمان يا شين بحبك. وساعتها بنشوف ان الكل كان بيتصنت عليهم اتفضحت يا رشدي. وساعتها شين بيستغل وجودهم وبيعلن ارتباطه بسيليا. في الجزء اللي فات شفنا شين وبيعترف بحبه لسيليا، وتاني يوم بيصحوا هما الاثنين وبيكونوا محرجين من بعض. وبعدها سيليا بتقول انهم لازم يعرفوا اهلها بارتباطهم عشان هي ما تحبش تخبي حاجه عنهم. وفعلا بيروحوا هما الاثنين لاهلها عشان يعرفوهم. وشين بيكون باين عليه انه متوتر، وساعتها بيقول لابوها انا بحب بنتك وهي وافقت اننا نرتبط، وانا جاي هنا عشان اخد اذنكم واعرفكم. فابو سيليا بيكون فرحان عشان شين بيحب بنته، وشين بيكون مصدوم منه وبيقول هو الراجل ده مجنون. لكن ام البنت بتقول للراجل يقعد، وبتقول لشين انهم عيله محترمه ومش هينفع يروح ويجي مع سيليا غير لما يتخطبوا. فشين بيوافق على الخطوبه. فالام بتبارك لسيليا عشان حبيبها هيخطبها، والبنت بتكون فرحانه عشان شين هيخطبها. وبعدها بنشوف العيال واللي كانوا بيتدربوا، واللي بنلاحظ ان قوتهم زادت بشكل كبير جدا. وأليس واخت الامير بيكونوا مصدومين من قوتهم،
نروح بعدها لستروم واللي كان قاعد في مملكة بوليسيفيا، والمساعدة بتاعته بتقول له انهم على وشك السيطرة على جميع انحاء المملكة. نروح تاني لصاحبنا شين واللي بيكون هيعمل سحر جديد، والعيال بيكونوا خايفين فبيعملوا الدروع عشان يحموا نفسهم، لكنهم بيعرفوا ان التعويذة دي مش هجومية فبيشيلوا الدروع. وساعتها بنشوف شين بيستخدم سحر الطيران على الحجر واللي بيخلي الحجر يطير، والعيال بيكونوا مصدومين من اللي بيشوفوه فبيصدمهم اكتر لما بيطير هو زي ستروم. وبعدها بيروح البيت وبيعرف مارلين وميلدا على اللي حصل مع اهل سيليا وعلى موضوع الخطوبة، وبيتأسف لهم عشان هو عمل كده من غير ما يعرفهم، لكنهم بيكونوا متفهمين الموضوع وبيقولوا لسيليا انهم عايزين يروحوا لاهلها عشان يتكلموا معاهم دلوقتي. وساعتها بيروحوا هناك وبيقعدوا وبيتكلم مارلين وميلدا وبيعرفوا اهل سيليا على كل حاجة تخص شين، وانه مش حافظهم وانهم كانوا لاقيينه وهو طفل. وبنعرف هما بيقولوا كده ليه، عشان يعرفوا اهل سيليا وافقوا على شين عشان هو حافظهم بس، ولا عشان هو وسيليا بيحبوا بعض وعشان ما يتفاجئوش لو عرفوا في المستقبل. فبيتكلم الاب وبيقول انا كنت موافق على شين عشان هو بيحب سيليا وهو هيقدر يحميها، وسيليا كمان بتحبه، فالعيلتين بيكونوا فرحانين وفي قمة السعادة. وشين ساعتها بيشكر مارلين وميلدا على كل حاجة عملوها له، ومارلين وميلدا بيكونوا فرحانين عشان شين. وبعدها بيحددوا وقت للخطوبة. نروح للعيال واللي بيكون شين جاب لهم بدل جديدة للتدريب، وبيكون ضاف البدل دي قدرات كتيرة ومنها مقاومة الحرارة والشفاء الذاتي السريع، وكل ده عشان هيخلوهم يتدربوا على اقوى الوحوش الشيطانية واللي بتكون قوية جدا. والعيال بيكونوا خايفين جدا، لكن شين بيعرفوا انهم اقوى من انهم يخافوا، فالعيال بيوافقوا يروحوا التدريب. وساعتها بيقابلوا اسد شيطاني واللي بيكونوا خايفين منه، لكنهم بيقدروا يخلصوا عليه. ومن بعدها والعيال واخدين الثقة وكل واحد بيمسك له وحش شيطاني وبيخلص عليه، والعيال بيكونوا اتطوروا على الاخر. نروح بعدها لشين واللي بيكون ده هو يوم خطوبته على سيليا، ولما كان بيظبط هدومه قدام المراية بيلاقي سيليا داخله عليه بالطلة الجميلة، ومن كتر حلاوتها بنشوف شين وهو واقف متنح لها، والواد بيكون لسه هيتكلم معاها لكن ام البنت بتدخل عليهم وبتقول لهم الناس مستنيينكم بره. فبعدها بيطلعوا هما الاثنين واهلهم واصحابهم بيكونوا فرحانين بيهم. وبعد الحفله بنشوف شين بيطلع خاتم لسيليا وبيقول لها الخاتم ده عشانك، وبيلبس لها الخاتم في ايدها، والبنت بتكون في قمه السعاده. وتاني يوم بنشوف العيال طايرين في السماء، وده عشان شين القى عليهم تعويذه الطيران، والعيال بيكونوا عارفين يتحكموا فيها باستخدام سحر الرياح. فشين بينادي عليهم بعدها عشان ينزلوا. نروح بقى لستروم واللي كان واقف مع مساعدينه واللي بيقولوا له انهم خلاص كده احتلوا المملكه كلها، ونتيجه لده جيش الشياطين دلوقتي عددهم بقت كبيره جدا. وبنشوف ستروم قاعد فرحان بانتصاره، وبيكون باين عليه انه مش ناوي يعمل حاجه تانية عشان هو هدفه الاساسي كان مملكه بوليسيفيا. لكن يا ترى ليه الحقد ده كله ناحيه بوليسيفيا؟ والسؤال ده اجابته هتكون في الفيديو ده بس مش دلوقتي. نروح للشياطين واللي بيكونوا عايزين يحتلوا ممالك تانية، فستروم بيوافق وبيقول لهم اللي عايز يروح بس انا بره الموضوع. وفعلا الشياطين بيروحوا للمدينه اللي جنب بوليسيفيا، وده عشان يسيطروا عليها ويحولوا اهلها لشياطين عشان يزودوا الجيش. نروح بقى لستروم واللي بيقرر يحكي عن سبب كره لبوليسيفيا بعد ما المساعده بتاعته ما بتسأله عن السبب. فبيحكي ستروم الحكايه بتاعته وبيقول انا كنت راجل غني واسمه اوليفر، وكنت بحب كل الناس وبهتم بالمزارعين، وكنت بعمل الناس زي بعض، الغني زي الفقير، وشعبيتي كانت كبيره والناس كلها بتحبني. وفي مره مزارع سالني هو انت ليه بتعمل كده معانا مع انك غني بس بتعاملنا باحترام زي الاغنياء؟ فانا قلت له المملكه بتاعتنا دي وانا صغير كنت ملاحظ فرق المعامله بين الاغنياء والفقراء، لكن في مره رحت المملكه تانية ولقيت ان المعامله بينهم غير، مفيش اي فرق بين الغني والفقير والعلاقه بينهم اخر جمال. وانا قررت اعمل زيهم عشان احسن المملكه، وده عشان انا من المرشحين لحكم المملكه. بعدها بيروح اوليفر البيت لمراته واللي بتكون حامل في شهورها الاخيره، وبيكونوا فرحانين هما الاثنين. نروح بعدها المجموعه من النبلاء واللي كانوا بيتناقشوا في موضوع اوليفر، وكان من ضمنهم عزوز قبل ما يبقى ملك. والنبلاء ما بيكونش عاجبهم اللي اوليفر بيعمله، ازاي يعني الغني هيكون زي الفقير في المعامله؟ وده يا ساده تفكير عقيم لابعد الحدود، وبيقولوا انهم لازم يخلصوا عليه قبل ما يمسك الحكم. وساعتها عزوز بيقول لهم تمام، وبيقول لهم على خطته وهي انهم يستدرجوا له العاصمه الاول. وفعلا بيعملوا كده عن طريق انهم بعتوا له رساله مكتوب فيها احنا ميدين فكره التسويه بين الشعب، لكننا عايزينك في العاصمه عشان نتناقش في الموضوع. واوليفر بعد ما بيقرا الرساله بيكون فرحان جدا وبيوافق انه يروح للعاصمه، لكن مراته بتكون خايفه من الموضوع ده، فبتقول له انها مش مطمنه للموضوع ده، لكنه بيطمنها وبيعرفها ان هو قوي ومحدش هيعرف يعمل له حاجه. لكن للاسف يا اوليفر هما مش هيعملوا لك انت حاجه، وهنعرف ده بعدين. وبعدها مشى، وساعتها عزوز بدا في تنفيذ خطته. اول حاجه خطف مجموعه من النساء اللي في قريه اوليفر، وبعت رجالته عشان يتهموا اوليفر بخطفهم، لكن الناس ما بيكونوش مصدقين في الاول. نروح لاوليفر واللي بيكون راجع لبيته، وساعتها عزوز بيكون بيحضر لاخر حاجه عشان ينهي بيها على اوليفر. بيجيب النساء المخطوفه وبيحطهم في عربيه عليها اسم اوليفر، وبيخلي المزارعين يشوفوا العربيه دي وياخدوها. وساعتها المزارعين بيتعصبوا من اوليفر وبيروحوا عشان يخلصوا عليه، بيروحوا له البيت وبيحرقوه وبيقتلوا مراته. ولما بيكون راجع بيشوف حريق عند بيته، ولما وصل البيت بيتصدم من اللي شافه، بيلاقي مراته مقتوله، فبيعيط من الحسره على مراته وابنه اللي مات في بطن مراته، وبيقول لهم بقى ده هو الرد على المعامله الطيبه اللي كنت بعملكم بيها، بتقتلوا مراتي
مراتي وابني اللي لسه ما جاش الدنيا. المزارعين بيقولوا له ما انت كمان خطفت النساء وبعتهم عبيد للاغنياء. فساعتها اوليفر بيعرف ان ده كله كان من تخطيط النبلاء، وساعتها اوليفر بيتعصب وبياخد عهد على نفسه انه هيبيد المملكه دي عن بكره ابيها، وبيفعل تعويذه تحمل كل معاني الغضب والحزن، وبيفجر التعويذه وبيخلص على كل الناس اللي في القريه. وبسبب التعويذه دي بيتحول لشيطان عشان التعويذه دي كانت محرمه. ودي كانت حكايه ستروم، والصراحه هو عنده حق في كل اللي عمله. وبكده بيكون انتهى الجزء الثالث من حكايه شين. يا ترى ستروم هيعمل ايه بعد ما حقق اللي كان عايزه؟ ويا ترى الشياطين اللي راحوا يهجموا على المملكه اللي جنب مملكه بوليسيفيا هيعملوا ايه؟ ويا ترى شين هيتدخل وينقذ المملكه ولا لا؟ كل ده هنعرفه في الجزء القادم من حكايه شين. بس قبل ما تقفل ما تنساش الصلاه على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وكمان ما تنساش اللايك المتين والاشتراك يا زميل والكومنت يا شقيق، عشان ده هو اللي بيحفزني ان انزل لكم ملخصات جباره. ويلا يا جدعان اشوفكم الفيديو الجاي على خير. سلام.